الجوزاء وشمس السرطان. حبيبي يا جوزاء، you have to let go، لازم تتكل على الله. اعتمد على حالك واتكل على الله يا صديقي الجوزاء. كل شيء مرقت فيه من مخاوف بلش يطلع من جسمك، بلش يطلع من طاقتك، وانت كمان بدك تحرر حالك من هول القصص المعلقة بطاقتك. ما تشك بحالك ولا انت تشكي بحالك ايها الجوزاء. اذا كنت مبدعة عم تشتغلي بال fashion، او اذا كنت انت مبدع عم تشتغل بشيء حلو مثل الديكور وال design، نظم مطبخك ونظم افكارك بنفس الوقت. ما تنسى انه الواحد بس يفتش على سعادة الاخرين بينسى حاله، فانت لازم تلاقي حالك قبل غيرك. عاطفيا بدك تعمل جهد انت وشريك لتنجحوا العلاقة، او انت وشريك. حرري حالك، لازم ترجعوا لورا شوي لتشوفوا مزبوط. كلمة الحمد لله ان شاء الله حتزيد لكم البركة، فضلوا قولوا الحمد لله بكل شيء. واحاسيسكم الزايدة شوي خففوا لي اياها، مش محرزه.